بصوا بقى، ادي المكسوفه بتاعتنا، مكسوفه او مكسوفه، معرفش ايه اللي كاسفه، بس هي عاملينها المكسوفه. ادي المكسوفه عملناها ليه بقى ب 750، مبالغ اللي احنا شفناها دي واللي بنسمعها دي، وبسيطه جدا ممكن تعمليها بمنتهى السهوله. لو عايزه تعرفي انا عملت المكسوفه ازاي وما كلفتنيش ربع اللي هم بيقولوا عليه، عملتها بالحجم ده وبالحجم ده. لو عايزه تعرفي كملي معايا الفيديو. السلام عليكم. هنبدأ بقى مع بعض هنعمل الشربات عشان نعمل مع بعض المكسوفة والمكشوفة. ماشي، هنا عندي كيلو سكر زي ما انتم شايفين اهو. كيلو سكر يا فاتن، انا بعمله وبسيبه، يعني مش كل الوصفات هتلاقوني بعمل الشربات، هسيب لكم الرابط. ده كيلو سكر هيقضيكي معاكي فترة كل الحلويات اللي ان شاء الله اللي هنعملها مع بعض. كيلو سكر هنزل عليه بكوبايتين مية، بسم الله. وهنزل عليه بمعلقه عسل جلوكوز اهو كبيره. ما عندكيش عسل جلوكوز ممكن تحطي معلقه عسل ابيض، ما عندكيش استغني عنه، بس لو موجود يبقى ايه حاجه حلوه. معلقه كبيره كده اهي. طبعا بعد الغليان هعصر نص ليمونه، وممكن تحطي عليه فانيليا، بس انا جبت ايه، اللي متابعني هيعرف ده اسانسي حليب حلو قوي قوي. بصوا عامل زي الجيلي، هحط له معلقه كده، بيخلي الحلويات بتاعتك في حته تانية بجد. يعني العلبه دي ب20 جنيه تغطيكي مده. ماشي، هحطه بقى على النار اهو كده. هحاول هقلب سيكه، انا مش بقلبه واسيحه اهو كده اهو، واسيبه على النار بقى ياخد ويدي مع، يعني بعد الغليان ب10 دقايق اوطي عليه شويه واسيبه، يعني بكبرها اول 10 دقايق ربع ساعه سيبيه على النار واطفي عليه، يبقى معاكي احلى شربات في الدنيا للحلويات اهو كده. بصوا اهي، هحط بقى على النار وبعد ما يغلي هعصر له نص ليمونه. وتعالوا نشوف هنعمل ايه تاني. تاني خطوه طبعا هنعملها قبل ما نجهز الحاجه بتاعتنا اللي هي الكنافه. جهزنا اول حاجه الشربات عشان يبرد لحد ما نعمل الكنافه، وهنجهز معانا المهلبيه عشان عايزينها بارده. عايزين المهلبيه لتر لبن، اي نوع لبن بتفضليه، 4 معالق نشا، ومعلقتين سكر. معلقتين سكر بس يا فاتن، لو مش عايزه تحطي سكر ما تحطيش. بسم الله. وهحط ده كله على البارد طبعا، 4 معالق النشا ومعلقتين السكر. هندوبهم بقى وعلى النار لحد ما يتقل. نحطهم بقى على النار. بصوا المهلبيه بتاعتنا اهي جهزت وبقت ما شاء الله المهلبيه او القشطه الكدابه. هنسيبها لحد ما تبرد ونشوف هنعمل ايه. دي الكنافه اللي مجننانا، شويه يعملوها بالمانجا وشويه يعملوها مكسوفه، شويه يعملوها مكشوفه، مش عارفه جننتهم. هنفتتها مع بعض قوي قوي. بصوا اهي، نخليها كده اهو او نضربها في الكبه. انا هضربها في الكبه. بصوا اهو عملناها اهو بالكبه دي. لو احنا مطلعناها من الفريزر وهي مجمده هنعملها زي مع بعض، زي ما عملناها كتير مع بعض. لكن انا طلعت وانشغلت بقى في اعمال الغدا وكده لقيتها فكت. الكبه طبعا اهي، حط لها معلقتين سمنه. هنعمل ايه، هنحمرها معلقتين سمنه حلوين كده اهو. معلقه سكر كده، معلقه مش كتير. مش بحط سمنه بس، انا بحط سمنه وزيت، يعني هنحط قد معلقه زيت برضو عليها. كلهم بيعملوا كده بس محدش بيقول. ماشي، وهنقلبها كويس ونروح فيها عايزه تحطيها في المرحله دي في الفرن خير وبركه، عايزه تعمليها زي ما انا هعملها على النار لحد ما تتحمر تبقى جميله. هرجع لكم لما احمرها. بصوا بقى الكنافه طلعت، بصوا جمالها وحلاوتها، بصوا ما شاء الله. هنزل عليها بالعسل. بصوا عسلنا اهي، اول ما تطلع من الفرن او من تخلصي تحميرها انزلي عليها بكميه عسل حلوه، عشان دي اللي هتبقى دي اللي هتمسكها لك واحنا بنعملها في البوله. كده اهو، ايوه. بصوا بقى ممكن تحمروا كميه وتشيلوها معاكم في الفريزر، تطلعوها تهدى وتطلعوها تستعملوها زي ما انتوا عايزين، بدل مش كل شويه نقعد نحمر كده اهو. بس كده ماشي. تعالوا نشوف هنعمل ايه. بصوا بقى عشان هنعمل اختراع، هما بيعملوا اختراعات احنا هنعمل اختراعات. انا عندي لفه خياش
عندك بقى لف الجلاش مش عايزاها متقطعه، بصي هنعملها كده اهي. بصي هنقطعها تقطيع عشوائي جدا اهي. نفتحها كده نقطعها مربعات ماشي. وفي صينيه عندك حاولي بس تفرفطيها اهو كده. ناخدها كده بعد ما قطعناها شرايح نقطعها مربعات، مفيش اسهل من كده. معلقه سمنه وعلى الفرن على طول. بس في كده فاتن او بس كده. بصوا اهي نحط بقى معلقه السمنه وعلى الفرن تتحمص ونرجع نشوف الاختراع ده ايه. بصوا بقى المهلبيه بتاعتنا اهي. انا هجيب اللي هو كريمه الحشو دي بالفراوله، بما ان هنحشيها فراوله هجيب واحط حبه صغيرين مش كتير، يعني نص العبوه ماشي. وحبه لبن صغيرين وهنضربهم مع بعض ونرجع. بصوا بقى عندك حبه مكسرات حطي، عندك هما بتبقى هناك حاطين مكسرات، عندك حبه بندق حبه سوداني، مش عايزه تحطي خالص براحتك، انا عندي قلت احط. وهنقلب ونشوف هنعمل ايه. دي تجيبيها ب 700 جنيه، تبقى اقل من ربع المبلغ اللي انت هتجيبي واحده بيه تعملي لعيلتك كلهم. وهنعملهم دلوقتي زي ما انتم شايفين في حاجات صغيره. بصوا بقى بسم الله الرحمن الرحيم. بقول اهي جبت حطيت فيها ستريتش اهو، وهنزل حاولي ايه اهي. معلش بقى هستخدم ايديا عشان نعملها كده. بصوا اهي اعملي كده بايديكي وتبسي، اعملي كده وتبسي. طبعا دلوقتي مش هي، انا عايزه الحته اللي في النص دي فاضيه اهي عشان دي المكسوفه اهي. الاستريتش هيخليها تمسك اكتر. هنحط في الحته اللي باينه دي اهي اهو الفراوله. انا حطيت كريمه بتاعتي في كيس الكريمه. بصي انا عاملاها مش ايه مليانه اهي كده اهو ماشي. وهنعمل ايه بقى اللي احنا هنبهرهم. عندك الجلاش خدي حبه منه كده، بصي مقرمش ازاي، وحطي اهو وحبه فراوله تانية اهو، وحطي كريم. املي كريمه زي ما انت عايزه اهو كده اهو. عايزه تعملي طبقه تانية اعملي، بس انا بالنسبه لي كده اكتفيت قوي اهو. وهحط ايه طبقه كنافه من فوق، بس ما تكتريش، هي طبقه بس تغطي بيها ايه الكريمه بتاعتك اهي كده اهو. طبقه بسيطه قوي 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 اهي اهو كده. بس كده. هجيب بقى الاستريتش ده اهو. لازم تقعد في التلاجة شويه حلوين. مستعجله حطيها في الديب فريزر او في الفريزر ساعه، لكن في التلاجة تقعد بقى ايه يعني اعمليها من الصبح وتاكلوها على الفطار باذن الله اهو. بصوا اهو اهي شيليها وحطيها في التلاجة. اوعي تفتحيها دلوقتي هتلاقيها كلها وقعت منك اهي. بصوا الجمال والحلويات دي كبيره ودي صغيره. سيبيها بقى كده في التلاجة لحد ما ايه، لحد ما تيجي هتجمد مع بعض والعسل هيمسكها قوي. نحطها في التلاجة ونرجع في التقديم. بصوا طريقه تانية للتقديم. جيبي كوبايه عندك اصغر من المج اللي انت هتحطي فيه. بصوا بقى وحطي الكنافه بتاعتنا اهي اهي حلو قوي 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 كده. معلقه صغيره اضغطي كده اهي. بصوا حلويات بجد بجد بجد. كده اسهل من الطريقه التانية ولا ايه رايكم اهي. هنشوف هنا عايزه حبه تاني نروح حاطين براحتنا بقى، مش خايفين ايه ولا بايدينا اهي. بصوا الطريقه دي عسل حلوه قوي اهي. بصوا بقى عشان تمسك اكتر نحط ايه حبه شربات عليها. دي تريكات كده حلوه نعملها اهو. وهنشيل بقى ايه نوسع كده عشان هنشيل، عشان ما توعوا تعملوا ما تعملوش كده هتشيلوا البتاع هتلاقوا كلها وقعت اهو. نوسع بقى كده ونضغط نضغط نضغط وننسى اهي. بصوا بقى نشيل بسم الله ونسمي اهو. ايه رايكم نحط براحتنا هنا حبه ايه فراوله حلوين كده بالكريمه اللي محدش عملها غيرنا اهي. بصوا تحفه تحفه بجد. وهنحط له حبه جلاش
وممكن بقى ايه نحط حبه كريمه كمان فوق الجلاش عشان يطري الجلاش شويه. ماشي. ونحط حبه فراوله اهو. كتروا بقى، ما احنا ايه رايكم في الحلويات دي اهو. ونحط ايه حبه كريمه تاني. بس كده بس كده. دي بقى ايه المكسوفه ولا المكشوفه؟ دي المكشوفه. هنروح جايبين حبه ايه حبه كنافه. اضغطي كويس قوي عليها اهي. وهنحط برضو حبه عسل من فوقيها اللي هي فاتن عشان تمسكها. اسمعي الكلام اهو. ما من غير العسل دي هتقع لك اول ما هتفتحي الكيس. ده كيس تلاجة عادي اهو. اروح حاطاه كده وسيبيها بقى في البوله او شيليها من البوله، بس سيبيها في البوله كده اهو. بصي غطيها كويس وسيبيها في البوله في التلاجة ساعتين 3 لحد ما تفطر. بصوا بقى بس كده. دي المكشوفه بتاعتنا نسيبها في التلاجة ونرجع لكم لما ايه نقدمها. ادي بقى المكسوفه اللي بيقولوا عليها. بسم الله ما شاء الله. بصوا اهي. تروحي بقى تدفعي فيها 700 جنيه ليه وانت شفت الطريقه؟ مفيش اسهل منها. بسم الله. خلي بالك بقى اهي عملناها المكسوفه. مش عارفه حاجات بيسموها كده غريبه واحنا بنجري وراها، بس مش مشكله عشان ايه ندوق عيالنا يبقى مفيش حاجه مشكله خالص. سمي بسم الله اهي. دي المكشوفه. بصوا اهي. بصوا طبقات الكريمه تحفه اهي. بصوا الجلاش تري وبقى جميل. يلا بسم الله. حلو قوي. ميكس مع الكريمه اللي احنا عملناها مع الفراوله مع المكسرات. حلو قوي بجد. ميكس حلو تجرب تعمليه في البيت. بصي اهو. جرب تعمليه في البيت، ما تشتريهوش بالغالي. بس حلو قوي قوي قوي. ما عندكيش مكسرات، عندك الفراوله اعمليها. اضربي كوبايه. ما عندكيش كريمه الخفق اللي هي بالفراوله، اضربي كوبايه فراوله وحطيها على المهلبيه مع الكريم شانتيه هيبقى تحفه بجد. حلو قوي. بصوا الكريمه. بصوا اهي. بصوا يا نهار ابيض يا نهار ابيض. حلوه حلاوه. جربيها. ما تنسيش في اللايك والشير. ما تروحيش تشتريها بالغالي. ليه تشتريها بالغالي؟ انت ممكن بربع التكلفه او اقل كمان من الربع تعملي كميات، وهتعملي اهي حاجه حلوه صغيره لولادك وحجم كبير، ولا كلفك بقى 600 ولا 700 ولا 100 حتى. قومي اعمليها لولادك وفرحيهم بيها. اشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.